وراء كل حدث قصة تروى تفهم من خلالها السياقات والمآلات. ومن وحي أحداث هذا الأسبوع سأجيبكم على 7 أسئلة. كيف تكسب روسيا من أزمة الغذاء العالمية؟ ولماذا يحقد العراقيون على جورج دبليو بوش؟ وكيف يمكن أن تضغط واشنطن على قيس سعيد لحماية الديمقراطية في تونس؟ وما سر العداء بين الصين وتايوان؟ وما الذي يدفع واشنطن للدفاع عن تايوان؟ ولماذا تكره الصين أقلية الإيغور وتضطهدهم؟ وما قصة حيازة الأسلحة في الولايات المتحدة؟ بعد تحذيرات من مجاعة عالمية تمس عشرات ملايين البشر حول العالم، قالت روسيا إنها مستعدة الآن للسماح للحبوب بمغادرة موانئ أوكرانيا عبر البحر الأسود طالما تم تخفيف العقوبات المفروضة على موسكو. بينما تتهم روسيا باستخدام الحبوب وتجويع سكان العالم كسلاح قد أكون أنا وأنت منهم، فكيف تكسب روسيا من أزمة الغذاء العالمية؟ غزت روسيا أوكرانيا وفرضت حصارا على موانئها ومنعتها من تصدير الحبوب والمنتجات الغذائية الأخرى عبر البحر الأسود، فقفزت أسعار الحبوب إلى مستويات قياسية. أوكرانيا وروسيا من أكبر مصدري الحبوب في العالم، فأوكرانيا هي سلة الخبز لمعظم منطقة الشرق الأوسط وشمال إفريقيا. توقفها عن التصدير يعني أن روسيا قد تخلصت من منافس رئيسي. تقوم روسيا حاليا بشحن الحبوب إلى المشترين بأسعار أعلى، وهي تتوقع محصول قمح وفير الموسم المقبل، ما يعني أن موسكو ستواصل جني الأرباح من هذا الوضع. مكاسب موسكو ليست اقتصادية فقط بل سياسية كذلك، لأنها بمنع تصدير الغذاء عبر البحر الأسود تمكنت من الضغط على الدول التي تفرض عليها عقوبات لتحصل منها على تنازلات من خلال تخفيف تلك العقوبات. ذكرت السلطات الأمريكية أنها أحبطت مخططاً لاغتيال الرئيس الأمريكي السابق جورج دبليو بوش بعد توقيف المشتبه به، وهو مواطن عراقي خمسيني. فما الذي يدفع عراقياً لاغتيال رئيس أمريكي سابق؟ في 2003 غزت الولايات المتحدة وحلفاؤها العراق ودمرته بناء على معلومات واهية بشأن امتلاك بغداد أسلحة دمار شامل. أي شعور يتملكك وأنت ترى بلدك مدمرا ثم يأتي من أمر بهذا الخراب جورج دبليو بوش ليعترف أن قرار غزو العراق كان خطأ فادحا؟ خسائر غزو العراق كانت كارثية، فقد تم تفكيك الدولة العراقية مع خسائر بشرية وصلت إلى 1,000,000 قتيل ومصاب وملايين المشردين، وخسائر مادية بتريليونات الدولارات، وانزلاق البلاد إلى عنف طائفي وفساد سياسي يعيق أي خطة لتنمية البلاد. العراقيون الذين كانوا من أغنى شعوب المنطقة قبل الغزو أصبحوا فقراء، حيث يرزح 10 ملايين عراقي تحت خط الفقر، رغم أن الثروات الهائلة التي ينعم بها بلدهم يمكن أن تجعله في مصاف الدول الأغنى في العالم. لهذا ينقم العراقيون على جورج دبليو بوش الذي دمر بلدهم بسبب كذبة. جورج بوش زل لسانه قبل أيام ووصف غزو العراق بأنه وحشي وغير مبرر، بينما كان يتحدث عن الحرب الروسية في أوكرانيا قبل أن يصحح كلامه قائلا أقصد أوكرانيا، وهو ما اعتبره العراقيون اعترافا صريحا بتدمير بلدهم. The decision of one man to launch a wholly unjustified and brutal invasion of Iraq. of Ukraine. إذا كانت هذه أول زيارة لك هنا، يسعدني أن تنضم إلى قناتي بالضغط على زر الاشتراك وتفعيل جرس التنبيهات ليصلك إشعار بكل جديد. أريد أن أسمع رأيك في التعليقات كذلك. تابع المشاهدة فهناك المزيد من القصص. دعا خبراء الولايات المتحدة للتحرك الآن ودون تأخير للضغط على الرئيس التونسي قيس سعيد حتى لا تنجرف تونس نحو الدكتاتورية. فما الذي يمكن أن تفعله واشنطن للضغط على الرئيس التونسي؟ في الصيف الماضي أقال قيس سعيد البرلمان ثم سيطر على القضاء ويخطط لطرح دستور جديد، بينما تعاني البلاد من ضائقة مالية. للضغط على السعيد قد تلجأ واشنطن لخفض مساعدتها العسكرية والاقتصادية، لكن هناك من يرى أن هذه الخطة لن تنفع ويجب تعليق المساعدات بالكامل. لكن المشكلة في هذه الحالة أن الشعب التونسي هو من سيتضرر وليس قيس سعيد، إضافة إلى أن وقف المساعدات العسكرية لتونس سيفتح الباب لروسيا ودول الخليج لملء الفراغ الأمريكي. هناك حل آخر. بما أن تونس تعيش ضائقة مالية فهي تتفاوض مع صندوق النقد الدولي للحصول على قروض. الولايات المتحدة من أكبر المساهمين في صندوق النقد الدولي،
وبالتالي يمكنها الضغط على الصندوق لتعليق محادثاته مع تونس وفرض شروطها على قيس سعيد لحماية المسار الديمقراطي في تونس. هشام البوغانمي من تونس بعث لنا قصة تروي جمال مدينة بنزرت الساحلية وأكلة اللبلاب التي تشتهر بها. ويا حسرة على أيام زمان والضحكة في كل مكان، يا حسرة على أيام زمان والضحكة في كل مكان، كيف كانت ملمومة العيلة والكل جا من كل قبيلة. تدهورت العلاقات بشكل كبير بين الصين وتايوان خلال الأيام الأخيرة مع تلميحات بيجين بشأن غزو تايبي. فما سر هذا العداء بين الصين وتايوان؟ هذا الملف مهم جدا لك ولي، فالصين تهيمن على صادرات العالم، وأي توتر مع الصين سيلحق الضرر بإمدادات السلع الصينية وتوقف الكثير من المصانع وفقدان الكثير من الوظائف حول العالم. قبل قرون ظلت جزيرة تايوان تابعة للصين. في القرن ال19 انهزمت الصين في حربها ضد اليابان واضطرت للتنازل عن تايوان لطوكيو، لكنها استعادتها بعد هزيمة اليابان في الحرب العالمية الثانية. اندلعت حرب أهلية في الصين سيطر من خلالها الحزب الشيوعي على البر الرئيسي، وفر القوميون المنهزمون إلى تايوان عام 1949 وجعلوها نقطة انطلاق لمحاولاتهم لاستعادة البر الصيني الرئيسي من يد الشيوعيين، لكنهم فشلوا. بعد سنوات بدأت تايوان بالتحول الديمقراطي. أدى انتخاب رؤساء مؤيدين لاستقلال تايوان الكامل عن الصين إلى إشعال فتيل العداء مجددا وإصدار الصين ما يسمى قانون مناهضة الانفصال، والذي ينص على حق الصين في استخدام الوسائل غير السلمية ضد تايوان إذا حاولت الانفصال عن الصين. في ظل التهديدات الصينية الأخيرة، تعهد الرئيس الأمريكي جو بايدن بالتدخل عسكريا لحماية تايوان إذا تعرضت لهجوم صيني. فما الذي يدفع واشنطن للدفاع عن جزيرة تقع على بعد آلاف الأميال؟ هناك 3 أسباب قد تجعل الولايات المتحدة تساعد تايوان في الدفاع عن نفسها. أولاً، بالنسبة لواشنطن، تايوان مهمة لحفظ أمن واستقرار منطقة غرب المحيط الهادي، لأنها تشكل حاجزاً طبيعياً أمام أي هجوم صيني يستهدف دول المنطقة من اليابان إلى الفلبين. لكن سيطرة بيجين على تايوان ستحولها إلى نقطة انطلاق للهيمنة الصينية على المنطقة. ثانياً، قد تؤدي خسارة تايوان إلى انهيار سمعة الولايات المتحدة والثقة في قدرتها على حماية حلفائها في منطقة المحيط الهادئ، فخسارة تايوان ستعني خسارة المنطقة كلها. ثالثاً، تملك تايوان أهمية أيديولوجية كبيرة، فالحزب الشيوعي الصيني يعتبر الديمقراطية نهجاً لا يتماشى مع الثقافة الصينية. في المقابل، تايوان اعتمدت نهجاً ديمقراطياً ناجحاً يدحض زعم النظام الصيني. ستكون خسارة تايوان كارثية على العالم الديمقراطي، لكن الحفاظ عليها مسار شاق ومكلف وخطير كذلك. كشفت وثائق جديدة مدى القمع الذي تمارسه الصين ضد مسلمي الإيغور في إقليم تشينغيانغ. فما سر كراهية الصين لأقلية الإيغور؟ الإيغور في الأصل قبائل تركية مسلمة يسكنون منطقة تشينغيانغ التي تنتج حوالي 5 قطن العالم. المنطقة غنية أيضا بالنفط والغاز الطبيعي، وهذا يجعل السيطرة عليها أولوية بالنسبة للحكومة الصينية، لأنها تحتاج إلى هذه الموارد الطبيعية لتلبية احتياجات نهضتها الاقتصادية. قبل 9 سنوات أطلقت بيجين مبادرة الحزام والطريق لربط الصين بالعالم برا. معظم مشاريع الربط تمر عبر إقليم تشينغيانغ، وهذا يعني أن نجاح المبادرة يتوقف على استقرار الإقليم والسيطرة الكاملة عليه. لذلك تخضع منطقة تشينغيانغ لقيود كبيرة من قبل الحكومة المركزية التي تخشى من النزعات الانفصالية للإيغور الذين حاولوا بالفعل الانفصال عن الصين مرتين قبل أن يتم إخضاعهم للسيطرة الكاملة للحكومة الشيوعية عام 1949. تصاعدت في الأيام الأخيرة وتيرة عمليات القتل المسلح في الولايات المتحدة، بينما يدعو الرئيس جو بايدن للوقوف في وجه لوبي الأسلحة. فما قصة حيازة الأسلحة في الولايات المتحدة؟
يملك الأمريكيون نحو نصف الأسلحة النارية المدنية في العالم. يعتبر أغلبهم حمل السلاح أمرا مقدسا، فقد نص الدستور الأمريكي لعام 1791 والمعمول به حتى اليوم على أن حمل السلاح الشخصي هو الحق الأهم لحماية الحقوق الأخرى. مناهضو حمل السلاح يرون أنه يهدد حقا آخر هو الحق في الحياة، فبين عامي 1968 و2017 وصل عدد الوفيات الناجمة عن الأسلحة النارية إلى 1.5 مليون قتيل، بما في ذلك عمليات الانتحار. على الرغم من كل ذلك، لا تزال الرابطة الوطنية للبنادق أقوى مجموعة ضغط للأسلحة النارية في الولايات المتحدة، مع ميزانية كبيرة جدا للتأثير على أعضاء الكونغرس بشأن سياسة حيازة الأسلحة. إذا أعجبك الفيديو سجل إعجابك، ولا تنسى الضغط على زر الاشتراك وتفعيل جرس التنبيهات، ولا تتردد في طرح أي أفكار أو اقتراحات في التعليقات. شكرا على المتابعة الكريمة، دمتم سالمين والسلام عليكم.